السلام عليكم، مرحبا بكم، صحة رمضانكم، ان شاء الله تصوموه بالصحة والهنا. اليوم جبت لكم طاجين الحلو والسر تاعو باش يجي شباب. عندنا هنا طاجين درت فيه طرف اللحم تاع غنمي ومغرف تاع زبدة، نديروهم يتقلوا. هنا شا عندي؟ هنا عندي المشماش، عندي البرقوقة، عندي زبيب كبير هذا باش هذا هو تاع الحلو، شوفوا كبير. وعندي هنا ثاني زبيب كبير، شوفي كي داير، شوفي كبير. هنايا درت كاع غرفيه غرفيه. وهنا عندي قرفه، نجمه الارض، عندي ثلاث حبات كبابه، وعندي ربعه قرنفل. وهنا عندي اللوز، وهنا عندي مغرف صغيرة ملح، وهنا عندي مسحوق الزهور، هنا اناناس والسكر. السكر عندي كيلة ونص نديرهم. وهنا عندي عطر الليم. نبداو على بركة الله. اني درت اللحم يتقلى على نار خفيفة. وهنا عندي البرقوقة بعد ما غسلتها ونقيتها نديرها تفور مع الزبيب هذا، نديرهم يفوروا. هاوليك الزبيب، شوفي كي كبير كيما البرقوقه، شوفي درناه هنا يفور، هاو عندك راه يفور. دي 3 غرافه تاع ماء، نضيف لهم كيله ونص تاع سكر ونخلط حتى يذوب هذاك الماء في السكر هكا، حتى يذوب هذاك السكر في الماء. هاوليك اللحم شوفي كي تقلى لنا، بعد ما تقلى مليح مليح دوك في الطياب ما يطولناش، نضيفو داك الماء والسكر اللي درتو هنايا. ندير المشماش نديرو يطيب معاها، وندير الزبيب ونخلوهم يطيبوا، وندير القرفه والنجمات والقرنفل والكبابه هاكا ونخلوهم يطيبوا. ندير فتاته ملح غير هكا، غير شوية باش تجينا بنينه. وهنا راني درت مغرف صغيرة زبدة، ودرت اللوز يتقلى غير يحمر شوية، نحي ما تخليش يتحمر بزاف. ها عندك خلطي هكا. هنايا راني قلعت شوية la sauce نتاع المشماش والزبيب اللي كانوا يطيبوا، شوفي كي راهي عدت. هنايا نحمو نديرهم في طاجين كيما هكا وندير عليهم. وهنايا نديرهم هنا، ها عندك البرقوقه مع الزبيب باش هذيك la sauce تبقى لي صفرة، ما تبقاليش كحلة هكا. كي نفوروها باه ما تطلقليش هذيك الكحوليه في la sauce، ونخلوها على نار قليله هنايا باه يتشرب فيها كاع داك ال sirop باه تجينا حلوة وتجينا بنينه. شوفوا ها. وهنا نجي بعد ما طاب لي هنايا وعقل لي ندير له عطر الليم، شوفوا هكا واحد المغرف كبيرة، وندير مسحوق الزهور. هاو عندك هذا تجي فيه بنت المزهر، انا ما نديرش المزهر غير هذا وندير. شوف وندير هنا تاني في البرقوقه، ندير تاني هذا عطر الليم، هاو عندك، وندير ثاني هذا نص مغرف ولا مغرف، هاو عندك، ونخلط. هاوليك صحن التقديم راني نديكوري فيه، شوفي كيف يجي داير، شوفي العسل تاعو، شوفي كي جا داير وصفر، شوفي شوفي. الصحن تاع التقديم اللي قدمناه لكم تاع الحلو، شوفوا كي جا داير بنياتي، شوفوا la sauce تاعو كي جات دايرة، شوفوا شوفوا بلا ما نديروا لها الزعفران هاك. شوفوا هذا هو السر تاعها، شوفوا خياتي. وهذا مسحوق الزهور، وهذا عطر الليم، هذا هو اللي يجي كيما هكا صفر بلا ما ديروا الزعفران. ونقول لكم صحة فطوركم، صحة رمضانكم، مع السلامة.